السلام عليكم كاع الأحباب، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة سوق أوطو. قبل ما نبدأ الفيديو نتمنى تشجعونا بجام باش نزيدو نقدمو كثر إن شاء الله. واللي مازال ما اشتركش في القناة ندعوك للاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلك كل جديد. واللي عنده أي سيارة للبيع يحط لنا في التعليقات. بدون إطالة نبداو على بركة الله. بيجو 208 أكسس لاني 2012 كولير بلونش، فيها موتور 1.2 VTI 82 شوفو، ماشية 212 ألف، لابواط مانويل، صبيغة فيها أفروا في الكابو، لاكارت جريز صافية، فيها الكليماتيزاسيون الابيس، USB ديريكسيون اسيستي، روتروفيزور الكتريك، لالارم، فو دي جور والفيتري الكتريك. مولاها من بويرة ويبيع ب99 فيكس. بيجو 207 لاني 2010 كولور بلانش، فيها موتور 1.4 إسانس 75 شوفو، ماشية 280 ألف، لابواط مانويل، كارت جريس صافية، الموتور ما يسخن ما ينقص. مولاها من ألجي ويقول عطاولو 95، يبيع ويبدل. كيا بيكانتو او اكس لاني 2009 كولور غري ارجون، فيها موتور 1.0 إسانس 62 شوفو، ماشية 364 ألف، لابواط مانويل، صبيغة فيها الكابو، لاكارت جريس صافية، فيها الكليماتيزاسيون و ديريكسيون اسيستي. مولاها من بويرة ويقول عطاولو 90. غولف سيري 4 لاني 2002 كولور غري ارجون، فيها موتور ديزل 1.9 تي دي 100 شوفو، هذه مولاها ما قالش شحال مشات. فيها لابواط مانويل، لاكارت غريس صافية، فيها الكليماتيزاسيون الابيس ديريكسيون اسيستي، الالارم، جونطالياج والفيتر الكتريك. مولاها من الجي ويقول عطاولو 62. يونداي اتوس جي ال اس لاني 2011 كولور بلانش، فيها موتور 1.1 إسانس 63 شوفو، ماشية 288 ألف، بواط مانويل، كارت جريس صافية، الموتور وسسبونسيون ملاح. مولاها من بومرداس ويبيع ب92 ويساعدكم. بيجو 206 كونفور لاني 2005 كولور غري، فيها موتور 1.4 إسانس 75 شوفو، ماشية 330 ألف، لابواط مانويل، كارت جريس صافية، فيها ديريكسيون اسيستي، الالارم والفيتر الكتريك. مولاها من بويرة ويبيع ب60 ويساعدكم. شيفرولي نيو سبارك لاني 2012 كولور بلانش، فيها موتور 1.2 إسانس 16 في 81 شوفو، ماشية 217 ألف، بواط مانويل، الموتور ما يسخن ما ينقص، كارت جريس صافية، فيها الكليماتيزاسيون الابيس USB ديريكسيون اسيستي، الالارم، جونطالياج والفيتر الكتريك. مولاها من الجي ويقول عطاولو 99. يونداي اكسنت جي ال اس لاني 2009 كولور غري، فيها موتور 1.5 إسانس 81 شوفو، ماشية 350 ألف، بواط مانويل، صبيغة فيها لي دوزيل افون، لاكارت غريز صافية، فيها كليماتيزاسيون لابيس USB و ديريكسيون اسيستي. مولاها من سيدي بلعباس ويقول عطاولو 95. بيجو بارتنير لاني 2010 كولور بلانش، فيها موتور 1.9 ديزل 71 شوفو، ماشية 266 ألف، بواط مانويل، كارت جريس صافية،
هذه مولاها يقول سيارة نقية، فيها الكليماتيزاسيون، ديريكسيون اسيستي، روتروفيزور الكتريك والفيتر الكتريك. هذه راهي في باتنا ومولاها يقول عطاولو 94. كيو 2015 كولور بلونش، فيها موتور 1.1 اسونس 68 شوفو، ماشية 128 ألف، لابواط مانويل، كارت غريس صافية، سيارة نقية زيرو بانتور، فيها تخبيشة وحدة في الباب تاع لاريير، مولاها من تيزي وزو ويقول عطاولو 68. كيو واحدة أخرى لاني 2013 كولور بلونش، فيها موتور 0.8 اسونس 38 شوفو، ماشية 100 ألف، بواط مانويل، كارت غريس صافية، صبيغة فيها لي روتوش في الليل افون، مولاها من بليدة ويبيع ب52 فيكس. فولكسواغين بولو لاني 2001 كولور نوار، فيها موتور ديزل 1.9 اس دي 64 شوفو، هذه مولاها ما قالش شحال مشات، فيها لابواط مانويل، لا كارت غريس صافية، الموتور ينقص شوية زيت، صبيغة فيها دوزيل وفيها راكور في الكابو، مولاها من بويرة ويقول عطاولو 47. رونو سيمبول لاني 2010 كولور غري ارجون، فيها موتور اسونس 1.4 16 في 80 شوفو، ماشية 346 ألف، لابواط مانويل، الموتور ما يسخن ما ينقص، فيها سسبونسيون جديدة، صبيغة فيها لي بارشوك وفيها الليل اريير، كارت غريز صافية، مولاها من الجي ويقول عطاولو 88. رونو سينيك لاني 2005 كولور نوار، فيها موتور ديزل 1.5 دي سي 105 شوفو، ماشية 237 ألف، لابواط مانويل، كارت غريز صافية، صبيغة فيها لي بادكيس، سسبونسيون معاودة جديدة، الموتور ما يسخن ما ينقص، مولاها من سيدي بلعباس ويبيع ب87 ويساعدكم. نخدمو لا فيديو برونو كليو 2 اكستريم لاني 98 كولور بلونش، فيها موتور 1.9 ديزل 65 شوفو، ماشية 129 ألف، لابواط مانويل، لا كارت غريس صافية، الموتور ما يسخن ما ينقص، فيها سسبونسيون لاشين الفيدونج ديسك بلاطو كامل معاودين جدد، صبيغة فيها الليل افو محطوط، مولاها من تيبازا ويقول عطاولو 50.